السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الوغ في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدمو ليكزيرسيس كوريجي ديال لا فيسكاليتي اللي كنت توعدتكم به. غير هو كان وقع لي مشكل في لاشين ديالي، سي بور سولا تعطلت في هذا الفيديو هذا. ان شاء الله نبداو على بركة التمرين ديالنا. عندنا واحد لا سوسيتي qui a réalisé au cours de l'exercice 2000. Alors, on a terminé l'exercice 2000. Un bénéfice comptable avant impôt ديال 352 حققت واحد الربح ديال 352,800. إذن غادي نحاول فقط نعطي دي زانفورماسيون، ما عنديش هنايا الكوريكسيون سكيل في غير الواحد يتصنت شي شويه وصعب. إذن فمن كنبغيو نبداو التمرين ديالنا كنرسمو واحد الطروا ديال لي كولون. الاول فيه لي زيليمون اللي غادي اغي انتيغري، الثاني ا ديدوي، والثالث لا جوستيفيكاسيون ديال شاك اوبيراسيون درناها. الوغ شنو اون ريانتيغر لي شارج نون ديدكتيبل و les produits non imposables هما اللي كان اديدويها. تفهمنا وشنو خصنا نخرجو؟ خصنا في الاخر نخرجو ليس impôt sur les sociétés. اذن نبداو. عطاونا واحد لي شارج، ها هما لي شارج comptabilisés et non déductibles fiscalement. إذن هما عطاونا directement les charges non déductibles. إذن هادو on va les déduire totalement، هاد les charges هادو حيتاش non déductibles. دوزو les produits اللي عطاونا. أول opération ديال les produits ديالنا عندنا marchandise livrée le 31/12/2000 mais non encore facturé. هنا عندنا واحد المارشانديز اللي صيفطناها لي كليون ديالنا ولكن مازال نو انكور فاكتور. اذا هاد لوبيراسيون غيان اسينيالي. علاش؟ حيتاش المارشانديز تليفرات، وهنايا اون فوا المارشانديز تليفرا في لا دات ديالنا كتكون totalement imposable. ندوزو دابا l'opération الثانية. عندنا marchandise facturée et comptabilisée mais non encore livrée. هذه العكس ديال لوبيراسيون الاولى، تفاكتورات وتكونطابيليزات مي مازال ما توصلوا بها لي كليون ديالنا. اذا قلنا le fait générateur de l'IS est livraison. Donc, fait l'opération, le marchandise mazal ma livraise. Ou l'IS, on s'intéresse essentiellement à la livraison. Alors, on va la déduire totalement. Donc, nous l'opération telle. Maintenant, des avances reçues des clients pour commandes non encore livrées. عندنا واحد دي زافونس اللي وصلوا ولكن ما تليفراوش. هنا واحد عطاوكم واحد البياج، حيتاش هذا راه كونت دو بيلون بارمي هاد لي برودوي هادو. هنايا الكونطابل غلط وحطنا واحد الكونت ديال البيلون بارمي لي برودوي. alors هذا totalement à déduire.
دونك قلت لكم في اي اوبيراسيون خصكم تكتبوا لها لا جوستيفيكاسيون ديالها، غير هي على حسب الاستاذ. كاين الاستاذ اللي كيقول لك في لي زوبيراسيون اللي غيان اسينيالي ما سي با لا بين باش تجوستيفيها، وكاين دي بروف اللي كيقول اللي كي امبوزي عليك دير لا جوستيفيكاسيون ديال لي زوبيراسيون كلهم. إذا مثلا في هاد l'opération يمكن نقولو l'entreprise a comptabilisé par erreur un compte de bilan parmi les produits صلاة على النبي. ندوزو عاوتاني l'opération الرابعة، عندنا fonds reçus à titre de garantie pour le cautionnement d'un marché. حتى هذا نفس الشيء بالنسبة للثالث، حتى هذا توتالمون غادي توتالمون اديدويغ، حيتاش الكونطابل غلط وحط لنا واحد الكونت ديال البيلون بين لي برودوي اللي عندنا هنايا. لوبيراسيون الخامسة نا ترونسبور فاكتوري او كليون او كور دو ليكزارسيس. هذا عندنا ترونسبور فاكتوري au client au cours de l'exercice. هذا واحد البرودوي d'exploitation إذن totalement imposable، إذن rien à signaler. عندكم أي برودوي d'exploitation كيكون totalement imposable، وبالنسبة les charges d'exploitation عاوتاني totalement déductible. ندوزو عاوتاني l'opération السابعة، vente de marchandises livrées le 1/11/2000 pour un montant de 35 000 encaissé par chèque à la même date de client, également réglé par chèque une somme de 3600 pour un contrat de maintenance couvrant la période du 1/11/2000 au 30/10/2001. هنا عندنا كونترا دو مانتونونس بالنسبة للمارشانديز ليفري في 2000 ما عندوش عليه هذيك 35,000، عندو على 3600 درهم. كونترا دو مانتونونس كوفرون لا بيريود من 1/11/2000 حتى ل 30/10/2001. قلنا ديال 2000 ما غنقيسوهاش، غادي نمشيو ندويو مع ديال العام الجاي ديال 2001. إذن seule la fraction du contrat de maintenance couvrant l'exercice 2000 هي اللي غادي تكون imposable. إذا شنو غادي نديرو؟ ديال 2001 هي اللي نو imposable. إذا شنو غنديرو؟ غناخدو داك 3600 غنضربوه في 10 شهور ديال 2001 ونقسموها على 12 غادي تعطينا 3000. إذا هاد المونطون غادي يدوير. عاوتاني لوبيراسيون الثامنة قالك لي لويي انكيسي بوغ ان مونطون دو 18600 كوفرون لا بيريود. هادي بحال لوبيراسيون السابعة، غير ديال لا بيريود ديال 2000 هي اللي غادي تكون امبوزابل، وديال 2001 لا بيريود ديال 2001 هي نو امبوزابل وهي اللي غادي نديدويوها. ندوزو عاوتاني لوبيراسيون التاسعة، عندنا فونت دو مارشانديز ا كريدي في لو 10/10/2000. Le paiement correspondant est prévu le 10/1/2001. إذا هنايا عندنا المارشانديز تباعت في 2000، ما دورناش أنه تليفغات في 2001 ولا شي حاجة، عندنا لوبيراسيون في 2000. إذا هادي توتالمون امبوزابل، alors rien à signaler. Disons l'opération العشرة، عندنا subvention d'exploitation reçue. Alors les subventions d'exploitation font partie des produits d'exploitation إذا totalement imposable. قلنا أي produit d'exploitation qui est totalement imposable. Disons les dividendes encaissés عندنا 12000. لي ديفيدوند عاوتاني بحال لي سوبفونسيون، كنقولوا لي سوبفونسيون ديكسبلوطاسيون او بيان اون جينيرال لي برودوي ديكسبلوطاسيون كيكونوا توتالمون امبوزابل. عاوتاني هاد لي ديفيدوند انكيسي سوا ديكيسي في لو نيفو دي شارج، هنايا كيكونوا توتالمون
كيكونوا non imposables و في le niveau des charges كيكونوا عاوتاني non déductibles. L'opération TNAJ, عندنا les jetons de présence reçus. Les jetons de présence reçus font partie